أكلمكم عن إزاي نثق بنفسنا. بداية هحكي حاجة عن نفسي مع إنه مش صح، بس أنا بحكي عن ضعفي. يعني أنا كنت خجول جدا وما كنتش بقول، ممكن أقعد يوم كامل ما أقولش جملة من كتر الخجل. ولما دخلت الكلية كنت منعزل ومنزوي جدا، وكان الخجل معطلني بطريقة غريبة. يعني مش كنت أخجل أتكلم مع بنت، بخجل أتكلم مع ولد، فكانت خيبة تقيلة قوي يعني. ولما يعني كنت أجي أقول درس في مدارس الأحد لازم يجي لي إسهال الأول، وكانت تبقى ومعاني شوية عيال قاعدين قدامي يعني، إنما كان بالنسبة لي عشان أقول جملتين عن ربنا كانت شغلة صعبة قوي. فعاوز أقول أنا فاهم وحاسس قوي بأي حد ما عندوش ثقة بنفسه، أو الخجل معطله، أو عنده حاجات تخليه مستصغر نفسه أو مستقل بنفسه، لأني أنا بروح واجي على الفكرة دي وعشت فيها كتير. تعالوا أسأل سؤال بقى، ليه في شخصيات في الكتاب بالرغم من أن هم تعرضوا لظروف اللي قعدنا نحكيها دي قبل الغدا لم يفقدوا الثقة بنفسه؟ يعني مثلا واحد زي يوسف كان عنده أسباب تخليه بصراحة مش يطلع خجول، يطلع معقد، يطلع يتعالج بقية عمره، يبقى عنده بقى كل أنواع الاضطرابات النفسية. لأنه ده أولا أمه ماتت وهي بتولد أخوه، وهو يمكن ما عملش 5 سنين. إخواته كلهم كرهوه، بقوا يعملوا فيه مقالب. أبوه دلعه فجاب له الكلام، جاب له الكافي. شاف الرعب بعينيه، واخواته بيرموه في البير ويقعدوا يضحكوا. الكتاب قال كده، كانوا بيضحكوا وبيسخروا وهو عمال يصرخ. فده موقف، دي صدمة عصبية فظيعة. كان عنده سؤال بعضكم ما فكرش فيه، بس ده سؤال صعب. هو ليه بابا مش بيدور عليا؟ لأنه هو ما عرفش ان هم راحوا قالوا لابوه انه مات. ففضل يا عيني 20 سنة مستني أبوه يدور عليه. فده شعور صعب جدا. هو بابا كمان بيكرهني؟ هو بابا نسيني؟ هو حصل ايه عشان أبويا؟ ده أبويا كان بيحبني. أبوه ما جريش وراه لأن أبوه التاني يا عيني كان فاكره مات. فده شعور صعب قوي، إن حتى أبويا، يعني أمي ماتت وأبويا ما سألش فيا وإخواتي بيكرهوني. طب أنا عملت إيه في دنيتي يعني؟ وبعدين عايش مهدد في القصر. لما اشتغل عبد هو عارف ان كل العبيد اخلاقهم وحشة، والست هانم كمان اخلاقها وحشة، وهو مش عاوز يغلط. ده ضغط عصبي فظيع، لانه عاوز يفضل مستقيم في ظروف قاسية جدا. الحقيقة يوسف typical case of whatever بقى، depression ماشي، anxiety ماشي، OCD ماشي، acute psychotic attack، يعني كل بقى بتوع علم النفس اللي فاهمين كل أنواع المتاعب النفسية ممكن يدخل فيه. الغريبة الشخص ده ما دخلش في الحاجات. هو ده السؤال. طيب تعالوا ناخد شخصية تاني، يبقى واضح انه مع الضغط اللي تعرضنا ليه مش بالضرورة ادخل في معاناة نفسية بقية عمري. لا، في طريقة ان انا استعيد الثقة بالنفس بالرغم من كل اللي عدى علي. واحد زي داود. الحقيقة داود تربيته ما كانتش احسن حاجة. اولا داود معتبر مش بني ادم، يعني ابوه ما كانش بيعامله قوي زي اخواته. ما كانش عندهم بقى نظام الصغير على الحجر، لا، ده الصغير ده نكرة. ده كان نمرة 8 في اخواته، والظاهر كان جسمه اصغر من اخواته، فابوه سايبه مع الغنم. لدرجة لما صمويل راح لبيت عم يسى ما جابوش اساسا في القعدة، وبقى صمويل يسأل ربنا، ده لا، ده لا، ده لا، ده لا، خلصوا العيال. قال له خلصوا؟ قال له لا، في واحد مع الغنم. ايه واحد مع الغنم؟ مش ابنك يعني؟ تصوروا بقى موقف داود اللي عارف انه بالنسبة لابوه مع الغنم. فهمتوا الفكرة؟ قد ايه دي صعبة. هو داود ذكي يعني، ما هوش غبي، ففاهم كويس انه بالنسبة لابوه هو زي الغنم. هو لا يعامل معاملة الابن. كان لازم يطلع متعقد او كاره ابوه او كاره الدنيا او كاره اخواته،
ولا حاجة من دول دخل فيه. إذا كان مهمل من والديه، لأنه قال مرة أبي وأمي تركاني. ما سمعناش عن والدة داود خالص على فكرة، ما نعرفش عليه علامة استفهام. بعد كده داود تعرض إلى اضطهاد بدون وجه حق حوالي 15 سنة لما شاول حطه في دماغه. الحقيقة داود مظلوم، انتوا عارفين احساس الظلم قد ايه قاسي. داود بيحب شاول، داود ما جاش في دماغه خالص انه ياخد مكان شاول، انما شاول مسيطر عليه ان داود بيكرهني وداود عاوز يموتني وداود عاوز يبقى ملك. الظلم وحش. بعدين داود بالذات اكتر نبي في العهد القديم سقط في اخطاء فظيعة كانت لازم تدخله في يأس او في صغر نفس او في انه يفضل كاره نفسه. لان داود تسبب في موت ناس، داود تسبب في موت اولاده، داود تخلص من واحد من اخلص اصدقائه. داود عمل حاجات صعبة قوي. لما الواحد بيسترجع خطية بيقرف من نفسه. طب امال داود ده كان عمل ايه مع نفسه مع كمية الاخطاء الضخمة دي كلها؟ داود للأسف مع انه شخص محبوب جدا لربنا وشخص مهم قوي في العهد القديم، داود كان من ناحية التربية واحد من افشل الاباء في التربية، لانه اغلب عيال داود فسدوا. ما طلعش غير سليمان اللي كان عليه القيمة وخد من داود حتة وحشة برضه، عينه زاغت في الاخر. لكن داود شاف ولاده بيموتوا بعض، فطبعا احساسه كأب انه فشل في التربية دي تخليه يكره نفسه. برضو داود ما دخلش في صغر نفس ولا في يأس. انا لسه هسأل او انا لسه هجاوب، يعني ازاي لا يوسف ولا داود ما دخلوش؟ طب اللي تعرضوا له اكتر من اللي تعرضنا له. احنا اهالينا ظلمونا شوية، ما استعنوش بينا، طريقة تربيتهم كانت قاسية شوية، يجوز كان في مقارنات، ماشي، اخطاء التربية المعتادة، بس ما وصلتش للحجم ده. طب بطرس، انا جبت سيرته اجيبها تاني بسرعة. بطرس كان الاولى انه يفقد الثقة في نفسه وييأس تماما ويطلع بره الجو، لان المسيح وبخه بشدة. الوحيد اللي في العهد الجديد اتقال له اذهب عني ايه يا شيطان. تصور بقى ابوك الروحي اللي بيحبك يجي يوم يقول لك اذهب عني يا شيطان. ده انت لو حساس تقعد في بيتكم وما تدخلش الكنيسة تاني. طب ده المسيح قالها له في وشه. ازاي يا بطرس كملت؟ ازاي ما يأستش؟ ازاي ما وقعتش في صغر نفس؟ طبعا الانكار ده موضوع صعب جدا، لانه خطية كبيرة قوي. وبعدين لما رجع يصطاد يا جماعة، برضو دي عاملة مش لذيذة بس احنا بنعديها. اخر اصحاح في انجيل يوحنا هو اللي وز زمايله يرجعوا يصطادوا تاني، مع ان دول كلهم مفروض خلاص رسل واخدين الروح القدس عشان يبقوا قادة الكنيسة، رجعهم لشغلة الصيد تاني. عشان كده البحر قفل في وشهم، لانه ممنوع ترجعوا للصيد، انتم مكرسين. دي عمايل تكسف، اخطاء كبيرة قوي. مع كده بطرس ما يأس. ليه ما فقدوش الثقة؟ لا في ربنا ولا في نفسهم ولا في الناس. تعالوا بقى نحل او نقول ايه اللي يخليك تستعيد الثقة بنفسك. كلام لينا بقى من خلال الشخصيات دي. الشخصيات دي اقرب لينا لانهم اتصدموا وتعوروا وتربوا غلط، وكان عندهم من الاسباب ما يدعوهم لليأس وصغر النفس، لكن ما دخلوش فيه. اول حاجة ركزوا معايا بقى في العلاج، احنا بنعالج نفسنا دلوقتي. اول حاجة تخليك تطلع من صغر النفس او وقاية من صغر النفس الشبع بالحب. يعني ايه الشبع بالحب؟ هروح للناس اقول لهم حبوني يعملوا معروف احسن نفسيتي تعبانة؟ مش معقول هتعمل كده. الحقيقة ربنا جاهز. داود كان بيقول أبي وأمي قد تركاني. أيوة، كان ممكن نكمل الجملة أنا بكرههم وبكره الدنيا كلها، بس هو ما قالش كده. أبي وأمي قد تركاني أما الرب فيضمني.
اللي استعوض ابوه بامه بحضن الهي ما عندوش مشكلة مع ابوه وامه، لانه لقى البديل. فهمتوا الفكرة؟ اللي عرف يلاقي الشبع بحب ربنا ما عرفش يكره حد. يوسف ليه ما طلعش ناقم حتى على اخواته؟ ما عرفش يشيل منهم، ما عرفش يكرههم، ما عرفش، مع ان اللي اتعمل فيه كتير قوي، بس هو ما عرفش لسبب واحد بس، كان الرب مع يوسف. هو كان مستمتع ان ربنا معاه، وكان حاسس بحضنه، وكان ربنا شغله ومشبعه. اذا حبايبي ما تروحش تشحت حب من الناس، سامح والديك اللي قصروا في حقك، ما تسترجعش الذكريات الوحشة اللي وصلتك انك مهزوز. اشبع بربنا، اشبع بربنا تخف، تبقى زي السامرية المنطلقة اللي واثقة بنفسها وشايفة الحياة جميلة وهي اساسا كلها عيوب وخطايا. شوفوا يوسف يقول ايه، انتم قصدتم بي شرا، اللي اتعمل فيه كتير، ولكن الرب ايه، قصد به خير. فلما تلاقي باباك ظلمك قول ابويا ما ربانيش كويس، ظلمني تعبني، بس ربنا قصد باللي عمله خير. طلعت عظمي ناشف، مسكت في ربنا اكتر، بقيت قادر اشجع الناس كلها لاني دقت يعني ايه مرارة تربية مش حلوة. حتى الخبرات السيئة، الخبرات السيئة اللي حكينا فيها، هم قصدوا بي شرا والرب قصد به خيرا. انا اعرف ناس اتعرضوا لخبرات سيئة جدا، كرسوا حياتهم لخدمة نفس الفئة دي اللي هي ايه، بين ابيوز دي، يعني تعرضت لنفس المشكلة، ومن انجح الناس في خدمتهم. ليه؟ بقى لهم رسالة، بقى لهم قيمة كبيرة قوي. الرب قصد به خيرا. بص بقى يوسف كده وهو بيعزي المسجونين، عنده خبرة سجن طويلة، فيبقى ينجح جدا في تعزية المسجونين. ربنا يسوع يقول لبطرس ايه، بصوا السؤال، أتحبني؟ بطرس ممكن ما يعرفش يجاوب على أي سؤال إلا ده. لو سألوا ليه عملت كده، بطرس يعمل ايه؟ يبص في الأرض، ما عندوش إجابة. لو المسيح قال له يا بطرس بعد 3 سنين عشت تعمل كده، هينزل في المية، هينط ومش هيطلع. لو قال له ها يا بطرس لسه عاوز تخدم، هيقول له لا خلاص مش عاوز اخدم. انما سأله سؤال بسيط جدا هو متأكد من اجابته، بتحبني؟ قال له صدقني بحبك. قال له خلاص وانا عارف كده، بحبك رغم كل اللي عملته. اوكي وانا عارف كده. يعني ايه؟ يعني كل اللي فات مات، انا بحبك وانت بتحبني، خلاص. خلاص يعني ايه؟ خلاص اشتغل، ثق بنفسك، تنفع جدا. طب والخطايا؟ طب والهيستوري؟ مش مهم. هتحبوني ارعى خرافي. يبقى اول نقطة مهمة يا احبائي الشبع بربنا. ده تقول انجيل ماشي، تقول خلوة ماشي، تقول مسبح ماشي، تقول تسبحة، اشبع بربنا. يملأ إلهي كل احتياجكم بحسب غناه في المجد في المسيح يسوع. لما تلاقي نفسك متضايق، أرجوك ما تلومش الناس، انت متضايق لأنك مش شبعان بربنا. الحل مش ان الناس تحس بيك، لا مؤاخذة الناس ما بتحسش، يعني لو حسوا بيك مرة مش هيحسوا بيك على طول. ما تستناش، ما تبقاش شحات، انت أكبر من كده. ركز في مصدر ما بيخلصش حب. مش ممكن هتروح ربنا يقولك مش فاضي، ولا هيقولك في مرة يا أخي أنا اديتك كتير. لا يمكن ربنا يقول كده. البني آدمين بيقولوا كده، البني آدمين بيقولوا كده حتى لو كويسين. يجوز تروح لأب اعترافك بعد أسبوع وانت تعبان، تحس انه عاوز يقولك مش كنت عندي من أسبوع، فيصعب عليك نفسك، يصعب عليك نفسك لأنك محتاج. أيوة حبيبي النمرة غلط، ولا أب اعترافك مش هو اللي هيشبعك، اللي يشبعك المسيح. أب اعترافك وكيله، بس بني آدم في الآخر، بني آدم محدود بوقته، محدود بطاقته، قلبه قد كده، بس ربنا قلبه ملوش حدود. فما تعشمش زيادة في الناس مهما كانوا. وبعدين أب اعترافك موجود النهاردة، بكرة مش موجود، هتعمل ايه بقى؟
لو هو اللي بيشبعك بالحب هتعمل ايه لما يمشي؟ لا، خليك فاهم. تاني نقطة، حب شخص أمين. حب شخص أمين يعني إيه؟ بصوا يا جماعة، على قد ما ربنا بيسيبنا في حياتنا نتعور من تربية مش حلوة، من خبرات سيئة، من مفاهيم خاطئة، كلنا والحمد لله، الحمد لله طالعين مشوهين. ومع هذا مفيش واحد فينا ربنا ما بيحطش ولو نفر في حياته يديله حب نقي، لأن ربنا عارف إن في الآخر كإنسان هتحتاج إنسان زيك. هتلاقي واحد من الوالدين، هتلاقي أخ، هتلاقي صديق، هتلاقي خادم زميل، هتلاقي زوج، هتلاقي ابن، هتلاقي شخص، هتلاقي أب اعتراف. هو صورة ربنا المصغرة كسورس اوف لاف. ده برضو مفيد جدا في الثقة بالنفس. اللي يرجع ثقتك بنفسك شخص يحبك. عندك شخص بيحبك على طول اكتشفه هو ربنا، وشخص تاني بيحبك في حياتك ربنا بعده. وكل الناس اللي طلعت من حفرة اليأس كان لازم في شخص في حياته. غير المؤمنين اللي مش مستمتعين بربنا استمتعوا بعطية من ربنا من خلال شخص. أراهن إن أي شخص اللي شفناه في الفيديو بتاع الفشل كان فيه في حياته شخص معين بيديله أمل في الحياة، بيصبره على الفشل، بيقول له أنت كويس، باصص up to him، باصص له أنت هتنجح، وبسبب الشخص ده ممكن يكمل وينجح جدا. فهمتوا الفكرة؟ طبعا خلينا أقول بقى حاجة مهمة هنا، كن أنت هذا الشخص لمن حولك. إذا كنت أنت تعبت ودقت مرارة يعني إيه واحد مهزوز، مش واثق في نفسه، حاسس بفشل، خجول بزيادة، يميل للانطواء والعزلة، أفكاره سلبية قوي، أنت دقت ده. طب لما ربنا يديك زقة كده من فضلك خليك أنت الشخص ده لكل اللي حواليك، شخص أمين يحب الناس. أم يوسف وأبوه، بص هو عاش معهم كام؟ عاش مع أمه 5 سنين وأبوه بالكتير 13-14 سنة. بس بعض الآباء قالوا اللي شبع يوسف في أول 12-13 سنة من عمره حماه طول العمر من إنه يضيع، لأنه شبع بأبوه. وخلي بالكم النهارده في دراسات عن السنجل بيرنت، لأنه بره مصر أغلب العيال طالعة يا مع أم يا مع أب، يعني نادرا ما بتلاقي فاميلي ربنا يحميكم أب وأم وعيال. فطبعا كل الدراسات النفسية الحديثة بتناقش القضية دي، هل غياب one of the parents تأثيره فظيع؟ طلعت لا، لو واحد منهم بيحب بصدق وبحكمة يعوض. تصوروا؟ وفعلا كده لو واحد اترمل أو أرملة، الحقيقة لو بنت ربنا ومليانة حب طلع عيالها أحسن عيال مهما كانت الظروف. إذن في حياتك شخص مثلا اللي عوض داود عن والديه صمويل. على فكرة صمويل كان بيحب داود، وداود كان بالنسبة له صمويل ده حاجة كبيرة جدا. وفاكرين لما اتزنق هرب على صمويل، ده كان أب اعتراف، هو طفل بقى، هو ايه شايف نفسه صغير مالوش حد، فيجري على صمويل ويدخل في حضنه يعيط زي العيل الصغير. وصمويل يقول له انت هنا عندي محفوظ، ولا شاول ولا 100 شاول. وفعلا بصلوات صمويل كان شاول يقرب يتبدل، ما يقدرش يفضل شاول في حضور صمويل ابدا. يوحنا ذهبي الفم كشف لنا سر لطيف جدا. ذهبي الفم ده يعني يدخل في الكتاب يطلع بحاجة محدش طلع بيها. يوحنا ذهبي الفم كتب مقالات وقال عظات كاملة عن علاقة يوحنا ببطرس، يوحنا الحبيب. يوحنا كان بيموت في بطرس، وكان صديق جدا لبطرس، وكان باصص لبطرس انه حاجة كبيرة قوي. بسبب حب هذا الصديق لصديقه بطرس اتخدم نفسيا،
وعشان كده تلاحظوا انه كان لما يجي عاوز يقول حاجة يغمز ليوحنا، قول له، ويوحنا يسمع الكلام مش واخد باله، زي ما يقول بطرس يعمل. وفي آخر آيتين في إنجيل يوحنا يقول للمسيح وهذا ما له. قال له أنت مالك بيه؟ إن كنت أشاء أنه يبقى حتى أجيء، فماذا لك؟ اتبعني أنت. إنما يوحنا كان يحب بطرس جدا، وكان زي ضله في سفر الأعمال، يطلع معاه وينزل معاه ويتسجن معاه، وبطرس يتكلم وهو في ديله. لكن على فكرة حب يوحنا لبطرس كان سبورت نفسي كبير قوي. يا بخت اللي يلاقي صديق بيحبه من قلبه، ويا بخت اللي يلاقي أب روحي بيخاف عليه، ويا بخت اللي عنده واحد في عيلته بيحبه حب صادق، بيعوض عن كل التشوهات اللي حصلت قبل كده. ثالث نقطة، أنا بتكلم في علاج أزمة الثقة بالنفس. اتخبطت، تعبت في حياتك، اتصدمت في نفسك، اتصدمت في الناس، ده مش معناه انك تكمل حياتك دايما مغلول وفاشل، لا. ثالث نقطة، الثقة في وعود الله. زي ما انت تعورت بسبب مفاهيم غلط، اللي يعالج نفسيتك مفاهيم صح. المفاهيم الصح، التعليم السليم يرجع الثقة بالنفس. مرة كان جات لي واحدة مخاصمة ربنا. ليه يا ستي؟ قالت لي أنا جالي مرض، وجالي حد قال لي صلي هتخفي، بس صلي وصلي كم قداس هتخفي، يعني هتخفي. هي على قد إيمانها البسيط عملت الوصفة، راحت بعد أسبوعين للدكتور، الحالة ساءت. طبعا اتلخبطت الدنيا، ما هي مش فاهمة بقى. فلما قعدنا نقول لها يا بنتي مين قال ان المرض نفسه حاجة وحشة عشان لازم تتشال؟ مش انتي صليتي كتير؟ قالت لي عمري ما صليت زي الفترة دي. طب مش ربنا اتصلب؟ مش عينك على السما؟ لما بقينا نراجع المفاهيم ونحط مفاهيم سليمة، مش بالضرورة الألم يروح، مش بالضرورة ما تتظلمش، مش بالضرورة تخف، لكن بالضرورة ربنا بيحبك، وربنا عارف بيعمل ايه، وبيحضر لك السما. المفاهيم السليمة بتعالج النفسية المهلهلة. بلاش نضحك على الناس ونوعدهم وعود ربنا ما قالهاش. الوعود اللي قالها أحلى. هو وعد بالسما، وعدش بالأرض. توعد انت الناس بالأرض. زي واحد يقول لك ايه، بس مش عارف اعمل ايه، مشكلتك هتتحل. طب ولو ما اتحلتش؟ هو ما وعدش ان المشاكل تتحل. مش شرط، ساعات تتحل وساعات لا، بس وعد انه هيكون معاك في المشاكل. يبقى قول اللي ربنا قاله، ما تقولش من دماغك وعود فالصو تلخبط الناس وتتعبهم. لما يقول له لن تترك نفسي في الهاوية، لن تدع تقيك يرى فسادا، وعود مريحة تدي ثقة بالنفس. في يشوع يشوع على فكرة من ألطف الشخصيات المهزوزة. ما تقروا سفر يشوع تلاقوا واحد مرعوب من المسؤولية، مهزوز جدا. المسيح يظهر له يقول له كذا مرة أنا معاك، ما تخافش، تشدد، تشجع، لا أهملك، لا أتركك، أنا معاك. ويعيد ويزيد في أول إصحاح. كلها وعود حقيقية أمينة، بس ما قالوش ولا مرة مش هتقابل مشاكل. ما قالهاش. ما قالوش ما تخافش، مش هتحارب زي موسى. لأنه هيحارب. ما قالوش عمرك ما هتلاقي مشاكل جوه الشعب. لا، لأنه طلع مشاكل جوه الشعب، بس قال له بإلحاح أنا معاك، مش هسيبك، كله في الآخر خير. خلاص. يشوع شم نفسه، وثق في نفسه، استعاد قوته بعد ما فقد أبوه الروحي. خلي بالكم يشوع اتهز جدا، لأن موسى بالنسبة له أغلى من أبوه وأمه. موسى ده بقى كبير قوي عنده، فلما طلع الجبل ومات منزلش، ويشوع في رقبته في شعبه كله، كانت صعبة قوي. لكني طلبت من أجلك كي لا يفنى إيمانك، أنت متى رجعت. بصوا بقى الوعد اللي حفظ بطرس من الانهيار. قال له أنا بصلي لك وأنت هترجع، وأنت مسؤول تثبت إخواتك. ده قبل ما يقع قال له الكلام ده، ويمكن ده اللي خلى بطرس يرجع تاني. يبقى 1، اكتشف ان ربنا بيحبك قوي. 2، دور على الشخص اللي ربنا بعته في حياتك
مصدر للأمان والحب. 3 ثق في وعود ربنا، كل ده هيعالجك من التشوهات النفسية اللي حصلت لك. 4 ركز على رسالتك. ليه يوسف، داود، بطرس نجحوا قوي؟ ليه الناس دي أثبتت نفسها؟ ليه التاريخ مجدهم قوي كده مع ان بدايتهم زينا وأقل؟ ببساطة لأن الناس دي نسيت روحها وركزت في اللي هتعمله. اللي معطل علاجنا النفسي ان احنا قاعدين نتحسر على نفسنا، قاعدين مركزين في نفسنا، كل واحد بيبص على مشكلته وعلى اللي اتعمل فيه قبل كده. يا جماعة احنا عايشين لرسالة. القديس بولس قال مبدأ جميل قوي، قال أنا أفعل شيئا واحدا. خلي بالكم أنا بيعجبني جدا تعبيره، لأنه أفعل طلعت إيه؟ أنسى. طب هو النسيان فعل؟ النسيان دي فكرة، بس أنا عجبني تفكيره إنه اعتبرها فعل. أفعل شيئا واحدا أنسى ما وراء. إذن هو واقف لدماغه، عشان كل ما دماغه تستدعي ذكريات رديئة ياخد موقف فعلي ويقول نو، ممنوع أفكر في اللي فات. أفعل شيئا واحدا أنسى ما وراء وأمتد إلى ما هو قدام، أسعى نحو الغرض. بولس لو قاعد يفتكر اللي عمله في المسيحيين كان انتحر. بولس لو كان قاعد يفكر ازاي شتم المسيح بلسانه، لأنه قال أنا كنت مجدف، ما كانش يستجرى يوعظ. إنما بولس ببساطة عرف يعمل الفكرة دي. ركز على بكرة، ركز على رسالته، ركز على المطلوب منه، اطمن ان ربنا مسامحه وقلب الصفحة، وخلينا في بكرة. هنعيش كم يوم، خلينا نستفيد بيهم. من هنا بولس بقى واحد عظيم جدا، لكن كان ممكن يقع في إحساس مر بالفشل وصغر النفس. يوسف كان وراه خلاص العالم، مصر والعالم. داود كان وراه تأسيس مملكة الله على الأرض. بطرس كان وراه تأسيس ملكوت السماوات. الرسائل دي ادتهم قيمة وعملت منهم حاجة. آخر نقطة بجد، عشان تستعيد ثقتك بنفسك وتغلب الجروح اللي جواك، أعيد تاني الفكرة بطريقة تاني، اطرد الأفكار السلبية. في حاجة اسمها نيجاتيف ثوتس. كلنا بدون استثناء دماغنا بتعدي مليانة أفكار على طول. في واحد 80% من أفكاره نيجاتيف، ده غلبان جدا، وده على شفا الكآبة، الاكتئاب إذا ما كانش اكتئاب. لأن النيجاتيف ثوتس هي الأفكار اللي دايما بتقولك أنت وحش، أنت غلط، ذنبك لا يحتمل، الناس ما بتحبكش، يا رب تموت، حاجات من النوع ده يعني. نيجاتيف ثوتس. على فكرة أنت ببساطة اللي بتحدد نوع الأفكار اللي تملى دماغك. وعلى فكرة ده علم بقى، اللي أنا بقوله روحيا ده في علم النفس دلوقتي بياخدوا فيه دكتوراه، حاجة اسمها CBT، Cognitive Behavioral Therapy. Cognitive يعني أفكار تغير سلوكك فتعالجك. أصبح علم، بس هو مش علم، هو ببساطة كلام ربنا. اعدل دماغك تعدل نفسك وسلوكك وخلاص. اعدل دماغك يعني تقف لأفكارك السلبية بالتحدي، ما تسمحش لدماغك تتهمك تهمة. لما عدو الخير جه يدخل نيجاتيف صوت على دماغ المسيح، قال له نو، لا ممنوع، الدماغ دي متكلفة، ما تدخلش فيها الزبالة دي. لو كنت ابن الله، ابن الله غصب عنك امشي. مفيش، معرفش يدخله من اي دخل، لانه واقف للافكار. بيعلمنا يعني ايه ما تسمحش لمخك تقلب شمال، مخك تمشي صح. كثيرون قاموا علي، كثيرون يقولون لنفسي، يبقى ده ايه هنا؟ نيجاتيف ثوتس. واخدين بالكم؟ ليس له خلاص بإلهه. نو، أنت يا رب إلهي. شوفوا الرد، بيرد على نفسه. أنت ناصري، أنت مجدي ورافع راسي، يبقى بيطرد اهو.
أنا لست أحسب نفسي أني قد أدركت أو نلت شيئا، ولكني أفعل شيئا واحدا أنسى ما ورائي وانتدي إلى ما قدام. يوسف كان عنده مبدأ جميل أوي، كل لما أفكاره تقول له اخواتك عملوا فيك، أبوك نسيك، ربنا ظلمك وخد أمك منك، يلغي ده كله ويقول ربنا عارف بيعمل إيه، ربنا بيحبني، هل أنا مكان الله؟ هو فاهم شغله كويس، عارف يرد على دماغه، فعاش عيشة مثالية قوية، متغلبش أبدا من أفكاره السلبية. يبقى تعالوا بقى نراجع ببساطة. أنا قلت 5 حاجات يخلوك تثق في نفسك. اشبع بحب ربنا، اشبع بحب شخص من ربنا، ثق في وعود ربنا، ركز على رسالتك في الحياة، قاوم أفكارك السلبية.